والمطلوب أساسا هو إسقاط النظام. يستكمل إسقاط النظام بإسقاط رئيسه، بس الاستكمال الحقيقي هو البديل، بديل النظام. الاتفاق على الباطل سهل أيضا، نلتقي على السلبية. الإيجابية يعني الأطروحة معقدة ومركبة، تحتاج إلى شراكة معرفية. هذا التحدي، كيف ننتج نظاما جديدا بقيم وأفكار جديدة. ودائما يجب أن نكون حذرين من أن يكون الظالم قد وصل إلى حد دخوله في تكوين المظلوم، وأحيانا كثيرة ينتج المظلوم نفس الظالم، وربما بقسوة أكثر. هذا يعني خوف عقلاء يجب أن نخاف منه في المستقبل. الدولة المدنية الحقيقية هي لحساب الدين، والدولة الدينية أنا برأيي ضرر على الدين وضرر على المدينة. هذه عملية معقدة في سوريا، بدها صبر وبدها تعاون، بدها حكماء سوريين وبدها حكماء عرب، ونحتاج إلى ورشة معا لنحمي التعدد الذي هو شرط الديمقراطية. في لعبة سياسية تمارسها السلطة المصرية الآن بنفس قواعد الآخرين، تختلف الدرج، بس العقل الإيديولوجي متحكم مستحكم. أنا بدي أقول للسوريين، يمكن نحن نكون مع مصر ومع تونس أمام احتمال فشل الشمولية الدينية اللي تأبى أن تتعصرن، اللي تتحول مدنيتها إلى شعار إغراء مش أكثر، مش شعار حقيقي، مش مشروع. كنت أتمنى أن تنأى الحكومة اللبنانية بنفسها عن سوريا وتمنع كل شيء، تمنع حزب الله وغير حزب الله. أنا برأيي الثوار بسوريا ليسوا بحاجة لا إلى قتالنا ولا إلى سلاحنا، وبالعكس أنا برأيي نحرجهم ونحرج الثورة السورية إذا ودينا لها سلاح وإذا ودينا لها مقاتلين. نحن لا نشكو من نقص بشر، نحن نشكو من نقص العقل. سقوط النظام السوري بده يجبر حزب الله على حسابات دقيقة وعميقة يمكن تكون صحيحة، نحن نشجع عليها. حزب الله ما بده يجري حساب، يعني بمعنى رغبته بالسلطة كتير متفاقمة، وعضلته كبرت أكثر ما كبر عقله. خلينا لازم ننجز تسوية الآن. أهم لحظاتها بيبقى النظام السوري والله بيسقط، كل منه سقوطه وبقائه في تحديات بدنا نشتغل معا على تجاوزها. بدك تنتظر سوريا أين تصل لحتى لبنان يحدد مساره من جديد. طبعا أنا أبقولش أنه إذا سقط النظام السوري نهائيا حزب الله رح يموت ورح يلحقه. التجربة الصوفية بتركيا وصلت على السياسة، وصلت بروحانية متقدمة وخلتها يتسع فضائها لقبول الاختلاف ولقبول الآخر. من هون قبول العلمانية جاي من روح التصوف. أنا أجرم كل العداءات، يعني كل عداوة بعتبرها جريمة، وأقدس والله ما أقدس الاختلاف قانون كوني، وأرى الاختلاف ضرورة حياة وحيوية، والحوار ضروري جدا، ومن دونه نتكلس.